سمعوا معايا شني غتقول هاد المرأة هادي وهي كتبكي. الهضرة اللي ما يبغيوهاش بزاف د البنات وبزاف د الناس. تبعوا معايا. الا كاينه البنات صغار، نعطيكم نصيحه. البنات ديال 20 ولا 30 ولا ما نعرف، انا نعطيكم نصيحة في سبيل الله. النصيحة اللي غنعطي البنات هنا اللي صغارات وكيسمعوني، الا دخلوا هنا البنات صغارات، انا نعطيك نصيحة اختي، الزنقة ما فيها والو. انا نصيحة نعطيها لك وتفك، الزنقة ما فيها والو، وما تخلي حتى حد يضحك عليك. الزنقة ما فيها والو، انا كنقولها لك. اللي بغاك يجي لداركم، الزنقة ما فيها والو. هذاك الصاحب ديال عام عامين 3 سنين غيكذب، اللي غيجي يضحك عليك ويقول لك كنبغيك غيكذب، غاكذوب. هما راه ما كيبغيو حتى حد، هما بغاو غير يبرتشوك صافي، هما بغاو غير يبرتشوك. الا كانت شي بنت هنا، البنات ديال 20 30، ما مزوجين 15، كتسمعوا فيا، ديوها في قرايتكم، ديوها في قرايتكم، ديوها في قرايتكم، ديوها في قرايتكم. راه ما كاين لا حب لا والو، هذاك راه غتبرتيش باسم الحب وغيدوز بك عام عامين 3 سنين، ونهار يبغي يتزوج بك تتقول ليه مو لا، وتتجيب ليه وحده اخرى، فهمتيني؟ وكتخرجي مدمرة نفسانيا وصحيا وكل شيء. نصيحة البنات اللي هنا، انا كنعطيكم نصائح، الا بغيتي تسمعوها مني سمعوها. شوفي، ديها في قرايتك، ديها في قرايتك، ديها في قرايتك. راه الزنقة ما فيه والو، الفساد ما فيه والو. باش تقولي غنعطي باش ندير للدار، نعطي باش ندير الطوموبيل، ما بغيت انا داك الدار، هذاك الفشلوق اللي غيجيب ليا الدار انا ما بغيتوش. اما يدوم غير الحلال، اما الحرام والله ما كيدوم. او والله الا كيخرج على مولاه، والله الا الحرام الا كيخرج على مولاه. تيقوني ولا لا تيقوني، الحرام تيخرج على مولاه.